اخوان، يعني اخر اجتماع بكى للجنة المركزية في جنين او في قرى جنين، وين في ارياف جنين؟ ما فيش. يعني انا ذاكر اخر مرة اجوا عنا، مش كلهم اجوا عنا قبل الانتخابات، قبل سنة سنتين، وما رجعوش. يعني يوم الانتخابات بشوفهم، بعد الانتخابات بشوفهمش. بعرفش ليش يعني بعد عنا همي ليش، مع انه اصغر شبل في فتح بيشتغل اكثر من قائد في رام الله او في وين موجودين. ليش بعد عنا؟ ليش هم عايشين بقارة واحنا بقارة، هم بعاصمة واحنا بعاصمة؟ فلازم هم يتواصلوا معنا 24 ساعة، خطوط مفتوحة بينياتنا، خطوط 24 ساعة مفتوحة بينياتنا. شو المانع يا زلمة؟ شو المانع؟ ليش هم قيادات حماس بتعزي اصغر فرد عندها يا زلمة؟ والله اقسم بالله صرنا نغار منهم. ليش انتم مش معبريننا ومش شايفيننا؟ طب شو في اولى منا؟ شو في اولى؟ يعني شو اللي اولى منا احنا انكم تديروا بالكم علينا وتحافظوا علينا؟ يعني احنا ذخركم على الارض. مناش نضلنا ننتقد وننسونا من هذا النسخ واللسخ، انسونا منه خلص. هذا شيء وراح. اللي بده يحكي يحكي، مشان الله تحكي الناس شو بدها يا زلمة، تحكي الناس شو بدها. احنا عنا ما يشغلوناش بقراءات تافهة بيكتبوها وصحافة تافهة بتكتبها. لا، احنا في عنا اشي هسه بدنا نعيد الترتيب البيت الداخلي، كيف؟ من اصغر شبل في فتح. فبتمنى انه اجتماع يكون قوي وعاجل، وعاجل للجنة المركزية ودوري، لو لازم كل شهر يجوا على جنين، كل اسبوع يجوا على قرية. بدنا نفهم، بدنا نرجع القرى اللي بكت كلها صفرة نرجعها صفرة، مش هسه كلها خضرة. هذا الصح. دائما بتبلش من جنين، وكل شيء ببلش من جنين. ليش صوتنا مش مسموع؟ ليش؟ لا بدهم يسمعوا صوتنا، بدهم يجوا عنا. شو المانع انهم يجوا عنا كل اسبوع؟ ما هم قاعدين، هم جايين سياراتهم، جايين مشي علينا؟ مش جايين مشي علينا، يجوا كل اسبوع علينا. بدنا نفوتهم على قرية قرية، بدنا نعيد اللي انفتح هيبتها.